يا هلا ومرحبا، كيفكم؟ شلونكم؟ منذ العصور القديمة كان يمارس الإخصاء لأسباب سياسية واجتماعية وثقافية، ويعتقد أن تاريخ الإخصاء يرجع إلى 4000 سنة قبل الميلاد في فترة الحضارة السومرية. ويذكر المؤرخ ميتامارا تايسكي في كتابه تشاينيز يونيكس أن حالات الإخصاء موثقة في التاريخ الصيني حوالي 1300 سنة قبل الميلاد، وكان الهدف من الإخصاء هو إنشاء عبيد مخلصين مطيعين للعمل في الجيش والحراسات الشخصية وقصر الإمبراطوري وعلى خدمة النساء، كما شاهدنا جيش المخصيين في فيلم صراع العروش. وكان المخصيين يتمتعون بسلطة وثروة ونفوذ، وكان لو جين هو أغنى خاصية تقدر ثروته ب 34 مليون دولار، وكانوا يحتفظون بأعضاء المخصي في صندوق ويتم دفنها معه بعد ما يموت. طبعا في كثير يسأل شنو الهدف ان ينشئون جيش من المخصيين؟ بكل بساطة لأن المخصي ما يفكر لا بزوجة ولا بأولاد، يقاتل حتى الموت، يعني بكل بساطة جيش انتحاري. نكمل معاكم القصة بعد الانترو. الإخصاء مورس كعقاب في جميع الأزمنة والعصور والحضارات. مورس في الحضارة البابلية، وفي الحضارة الفرعونية، وفي الحضارة الصينية والبيزنطية، وفي الحضارة الإسلامية والتبشير بالمسيحية، وفي العصور القديمة والحديثة في أوروبا. وفي القرن ال11 قام النورمانديين بغزو صقلية وإنجلترا بقيادة ويليام الفاتح، واستبدلوا عقوبة الإعدام بالخصي وفقع العين، يعني فوق أنهم يخصونه يفقعون عينه ويعمونه. وفي عصر النهضة في إيطاليا كانوا يخصون الأطفال من أجل الحفاظ على طبقة الصوت العالية والجميلة، من أجل الصلاة في الكنائس والغناء على خشبة المسارح، وكانوا يسمونهم بالسبرانو بوي أو الكاستراتي. ليش؟ لأن النساء غير مسموح لهم بالصلاة في الكنائس في تلك الفترة. ويذكر البروفيسور الألماني إيغون فلاغ في كتابه تاريخ العبودية أنها أثناء الاستعمار الأوروبي لقارة أفريقيا تم إخصاء ملايين من الأفارقة في مدينة فردان الفرنسية، لأنها مركز إقليمي لإخصاء العبيد في أوروبا، ثم يتم بيعهم عن طريق التجار اليهود إلى المسلمين، أو يتم ترحيلهم للأمريكيتين عن طريق المحيط الأطلسي. ويذكر البروفيسور نيكولاس هايم في كتابه الخصي الجراحي لمرتكبي الجرائم الجنسية أنه في القرن العشرين 9 ولايات من أمريكا سنوا قانون بالخصي الإجباري لمرتكبي الجرائم الجنسية، أو ما يسمى بالسكس أوفندر، والمسألة ما وقفت على الولايات المتحدة الأمريكية. هذا القانون انضمت له دول أخرى مثل هولندا وألمانيا وإستوانيا وإسلندا وسويسرا وبعض الدول الاسكندنافية. وفي عام 2017 طالبت النائبة المصرية زينب سالم بفرض عقوبة الإخصاء الإجباري لمرتكبي الجرائم الجنسية في مصر. السؤال: ليش يستخدمون هذا العقاب ضد الرجال بقطع الخصيتين؟ علشان نجاوب على هذا السؤال نحتاج أن نتعرف على وظائف الخصيتين بشكل أدق. عقل الإنسان فيه غدة تسمى بالغدة النخامية. هذه الغدة تفرز هرمونين رئيسيين، واحد اسمه ليوتينايزنج هرمون ويختصر بالLH، والثاني فوليكولار ستيموليتنج هرمون ويختصر بالFSH. هرمون الLH يروح إلى الخصية ويحفز الخصية لإنتاج هرمون آخر يسمى بالتستوستيرون وهو هرمون الذكورة. أما هرمون الFSH يروح إلى الخصية ويحفز الخصية لإنتاج الحيوانات المنوية المسؤولة عن التخصيب والتكاثر. هذا هو جواب السؤال اللي سألناه قبل شوي. والنسبة الطبيعية من التستوستيرون لدى الرجال تتراوح من 8 إلى 12 نانومول لكل لتر من التستوستيرون، وتنخفض هذه النسبة تدريجيا مع التقدم في العمر والشيخوخة. وصلنا إلى هنا، كلكم فاهمين؟ حلوين؟ خلونا نكمل. هرمون التستوستيرون هو المسؤول عن بناء الكتلة العضلية لدى الرجال، والمسؤول عن ازدياد النشاط البدني وازدياد النشاط الجنسي. فعليا هو المسؤول عن تكوين شخصية الرجل، طباعه وتصرفاته الرجولية، ولهذا تدور حوله الشكوك: هل هرمون التستوستيرون هو السبب الرئيسي في السلوك العدائي عند الرجال ولا لا؟ يذكر الدكتور جان كلاود درييل مدير الأبحاث في المركز الفرنسي لعلم الأعصاب الإدراكي، يقول أن تأثير التستوستيرون على السلوك العدائي لدى الرجال غير واضح، أو أنه يكون له تأثير غير مباشر. والسبب أنهم فحصوا بعض المساجين اللي ارتكبوا جرائم عدائية عنيفة واكتشفوا أن عندهم ارتفاع في مستوى هرمون التستوستيرون في جسمهم، لكن هذا ليس دليل قاطع على أن التستوستيرون هو المسبب للسلوك العدائي. ويقول درييل أن التستوستيرون على النقيض من السلوك العدائي، إلا أنه يحسن من السلوك الإيجابي الاجتماعي مثل حب المساعدة والمخاطرة والكرم،
والتقدير، لأنه مرتبط بمجموعة من التركيبات العصبية في الدماغ تعرف بنظام المكافأة والشعور بالسعادة. يعني لو شخص عنده مستويات عالية من هرمون التستوستيرون في جسمه وبالصدفة شاف شخص غرقان، لا شعوريا راح يقفز في الماء ويخاطر بحياته علشان ينقذ هذا الشخص. ولو دخلته في أعمال تطوعية راح يبذل جهد عالي لأنه يشعر بالسعادة أثناء تأديته لتلك الأعمال التطوعية. يعني الفحول هم الأكثر كرم وسخاء، الأكثر نشاط والأكثر سعادة والأكثر مساعدة للناس. الحين خلونا نرجع حق موضوعنا. طبعا الإخصاء يكون بطريقتين، إما إخصاء جراحي يشيلون الخصية عن الجسم، ويستخدم هذا النوع من الإخصاء اليوم في بعض الحالات المرضية مثل سرطان الخصية. والنوع الثاني هو الإخصاء الكيميائي، حقن مادة كيميائية تعطل وظائف الخصية، ويستخدم هذا النوع من الإخصاء في علاج بعض الحالات المرضية مثل سرطان البروستات أو المعروف اليوم بالعلاج الهرموني. وعلى فكرة في السنوات القليلة الماضية انتشرت ظاهرة الإخصاء الاختياري، ويستهدفون فيه الأطفال والمراهقين عن طريق وسائل التواصل الاجتماعي وبعض المشاهير والفرق الغنائية، واللي تدعمه بعض الحكومات والمنظمات الحقوقية. وهذا شخص في تويتر مبسوط لأنهم بدأوا يخصونه. طبعا الكثير يسأل شو الهدف من عملية الإخصاء الاختياري؟ يهدف هذا الشيء إلى تمييع الرجال وانتشار المثلية والانحلال الأخلاقي، واللي رفضته المملكة العربية السعودية رفض تام. وبكذا وصلنا لنهاية فيديونا لهذا اليوم. إذا عندكم مواضيع حابين أتكلم عنها أو أفكار تطويرية شاركوها في الكومنت. أشوفكم فيديوهات جاية. سلام عليكم.